هذول قطعة من قلبي، قطعة من كبدي. هذول عندي اياهم غلات اولادي. صرت روح اشتري الاكل بشتري حتى طعميهم، يقولوا العالم ليش عم تطعميهم؟ لك هدول اولادي عم طعميهم، بغلات ابني هذا، هدول اولادي. نزحت مع قطاطي، معي 3 قطاط، بقي عندي 12 قط بالبيت، بقي عندي البوبو، بقي عندي شيمو، عندي غزل، عندي دلال، عندي عبير، عندي بطة، عندي أبو شهاب، عندي بيوضة، عندي رقوش، نسيت والله نسيتهم كلهم، وعندي دادو، دشيت، وأبو شريف، وأبو حلب. تأثروا فيك عندي، طلعت كيف لفوني وطملوا علي، صاروا يحصوا لي وجهي. أنا زعلان كتير كتير لأن دشيتهم بالبيت، ما لهم غير الله وأنا ربيان. أنا عمري 3 سنين، إلي 4 سنين عازي بالأرض باركي، لا بحسن قوم ولا بحسن ببرك. بروح على السوق على عزي على عرباية، بطلع بجيب لهم أكل وبجي للقطاط طعميهم. قط الأحمر هذا البوبو اللي بالثورة أنا وياه، هذا هو شرف حاله لعندي. عندي ما مشي الحال، جيت لهون للشمال، رجعت لعنده طعميته ما كان ياكل، زعلان لأن تركته. إنه الله سلمتهم لله، استودعتهم بخزائن الله.